وش شون بالك يا سيد صفسي؟ فرنك ميسع وش كاين غير الخير؟ اي اليوم رمضان الخميسي والله ربي يهديك. ايه اللهم اني صائم اللهم اني صائم، استغفر الله استغفر الله. ها كيف نديرو؟ واش نديرو يا اخي؟ رمضان congé يا الخميسي والله. يمشي قالو congé، محسوبك تخدم عند الدولة. انا ما عنديش ال repos وقت صوارد شومبا. واش نبيعو الخميسي؟ الناس كل تايبين، حرام علينا نفسدوا لهم النية والله. وعليه شرط نبيعو لهم غير الراجل. خمم معايا حاجة تمشي في رمضان، خمم خمم. كاين غير ال parc mall اللي يخدم في رمضان، نحلو parc mall. mais تزيدش تخمم شومبا يرحم والديك. اي oui اي oui. شوف لازم لنا عفسه ما فيهاش التعب وما فيهاش البكرة وما تكلفش بزاف السوارد وفيها بزاف السوارد. في بلادنا تخدم بزاف تسلك بزاف، تخدم شوية تسلك شوية. هذيك بكري هذيك. يي لازم نبيعو حاجة كي يشوفها واحد صايم تغابلو يسيحو، لازم يدير la chaîne يضرب الدبزه باه يشريها. انا نروح نشري شربات، يا صار عليها الحرب، لازم ندي واحد 10 شكاير والله راه عطشت. يي خمم معايا ومن بعد روح على روح. لازم نبيعو حاجة طايحة عليها الدبزة في ال marché. ياي واحد الشربات راي في ال marché طايحة عليها الدبزة. يي خلينا البشرية نخمو ويرحم ولديك. إيه لقيتها، أنا ذكي، أنا عبقري. واش لقيت؟ يي نبيعو الشربات يا البغل. كيف حتى نخبطت في راسك؟ يي أنا ذكي يا شومبا، ماشي كيف كيف. هيا تبعني نروح نبريباري. هيا بسم الله. 10 لترات ماء، حبة قارص، وهذيك شني؟ acide citrique يا لطيف، يديروا لها l'acide. عليها تجي حامضه. وانا نقول كب كب شني هذيك extrait قارص، والله مالي بالي انا jamais سمعت بيها انا. انا ثاني ما عرفتوش، بصح باين غالي، خلينا منه. يا خلينا منه. oui وهذا سكر، كب السكر شومبا كب، دير مغرفه صغيرة برك باش تجيب لنا شهر. يا حسرة يا ولا عايشك لقيتو باطل. ضربت الريحة ضربت، ترى نذوقوها. قول بسم الله، قول بسم الله. يا شومبا رمضان فطار هذا. هلا الخميس هلا. إيه شومبا وين راه مسنيك؟ إيه كثرنا لها l'acide وقيل، هاي نزيدو لها شوي سكر. وي شربات شربات شربات. ها.